هذه الطيور الموجودة في موطنها تختلف عنا لأننا مهاجرون. فانظر إلى هذه الحمامة مثلا، رغم أنها في موطنها إلا أنها تكاد أن تكون هادئة وتسكن. هذا بك يا ورقاء، رب ورقاء هتوف في الضحى، ذات شجر صدحت في فنن، فبكائي ربما أرقها وبكاها ربما أرقني، غير أني بالجوى أفهمها، غير أني بالجوى أفهمك، وهي أيضا بالجوى تفهمني. كلانا مهاجرين. حي الوجوه الملاحة وحي نجل العيون، هل في الهوى من جناحي رام النديم صلاحي، وكيف أرجو صلاحا بين الهوى والنجوم. يا زائرا لم يودع والعمر يعطي ويمنع. لمن كانت هاي؟ قد زرت قبرك عن طوع بأغماتي. هذا لنفس البيت من حمديس الصقلي أظن أنه. لا هاي لا، بسان دين الخطيب. بسان دين الخطيب. نعم. قد زرت قبرك عن طوع بأغماتي، رأيت ذاك من أولى المحمات، لم لا أزورك يا عند الملوك لدى الله، ويا سراج الليالي المدلة النات. الله الله. وأقبل العيد نحوي في تبخري، ما لي أراك غد، ما لي أراك حزينا يا ابن عدنان. فقلت بالله مهلا لا تقل ألمي، بذكريات طواها دهر نسياني، لا تلمني بأني قد نسيت وقد مضى على العشق دهرا بائسا فاني، وإنما أسدلت عيناي وإنما رمقت عيناي في أفق، وأسدلت ملؤها من دمع أجفاني. إن الحياة بباكستان معركة ما بين حزن وأشواق وأشجان، فهل يطيب بنا اللقيا وقد تركت أرض بها خير صحبي خير خلاني. لما علمت بأن القوم قد رحلوا وراهب الدير بالناقوس منشغل، يا راهب الدير بالإنجيل تخبرني عن البدور اللواتي ها هنا نزلوا، شبكت عشري على رأسي وقلت له يا راهب الدير هل مر بك الأسبوع، وأن لي وشكى وأن لي وبكى، وقال لي يا فتى ضاقت بك الحيل، إن البدور اللواتي جئت تطلبها بالأمس كانوا هنا واليوم قد رحلوا. الله ومعلم على الصدعات. الله لا فوق ولا عاش من الفوق. خدعوها بقولهم حسناء والغواني يضرهن الثناء، أتراها تناست اسمي لما كثرت في غرامها الأسماء، وتراها تميل عني كأن لم تكن بيني وبينها أشياء، نظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعدا يوم كنا، ولا تسل كيف كنا نتهادى من الهوى ما نشاء، وعلينا من العفاف رقيب تعبت في مراسه الأهواء، جاذبتني ثوب العصي وقالت أنتم الناس أيها الشعراء، أنتم الناس أيها الشعراء، فالفقوا يا قوم في قلوب العذارى، فالعذارى قلوبهن هواء. الله أحمد شوقي. بما التعلل لا أهل ولا وطن. نسيت الباقي والله.